عندي دي يا اما بريشر يا اما مود ايه فوليوم. خلاص. المود الاولاني اي سي فوليوم سبورت. لما اجي اشوف الفوليوم هلاقي ان هنا بظبط ايه؟ بظبط التايدال فوليوم. طبعا انا لو عايز اظبط اي حاجه من هنا هتلاقي الاكسجين ده موجود على الكل. عايز ارفع الاكسجين ماشي، هضغط عليه وهبدا ارفع من هنا، وممكن اثبت من هنا او اثبت من الزرار عادي ماشي. التايدال فوليوم زي ما قلنا بنحسبه ازاي؟ من 6 ل 8 على حسب ريستريكتيف ولا اوبستراكتيف. الاوبستراكتيف بقلل، الريستريكتيف بزود. تمام. بعد كده الفريكوانسي ان ايه المعدل التنفس، قلنا هنبدا من 12 ل 18. في الحالات الاوبستراكتيف بنعمل ايه؟ بنقلل. في الحالات الريستريكتيف بزود. خلاص. الانسبيراتوري تايم البيب طبعا هبدا اظبطه. الانسبيراتوري تايم بنخليه على 1 سكند يعني. بتظبطه على يا دكتور محمد؟ دكتور محمد عطا. الانسبيراتوري تايم 1 تمام. بنظبطه على 1 يعني ماشي. ممكن نبدا كده نظبطه. بس هنا وانا بظبطه يا جماعه مكتوب لي بقى الاي اي ريشيو بقى كام. يعني انا كل ما برفع كل ما الاي اي ريشيو بتقل. خلاص. انا عايز 1 ل 2 يبقى انا هبقى بالظبط عن 2. الانسبيراتوري تايم يبقى عندي 2. لو غيرت في الريت هيبدا الموضوع يختلف خالص والمعادله تختلف. فهو الجهاز هنا فيه ميزه ان هو بيحسب لي الاي اي ريشيو وبيحسب لي الهارت الريسبيراتوري ريت. يعني مثلا لو خليته هنا 15 هلاقي ايه الموضوع اختلف. هلاقي القيمه بتاع 2 دي بقت 1 ل 2. المهم يعني انا هنا في المود ده مود فوليوم. بظبط فيه التايدال فوليوم بتاع العيان ماشي، وبظبط بيه فيه الاكسجين، بظبط الريسبيراتوري ريت، وبظبط البيب بتاعي. هبدا من 3 ل 5 زي ما قلنا، وكل ما قلنا البيب كل ما كان احسن ماشي. اللي هي التي بوز دي ما بشغلهاش، والاسيست ده بعمل له اسيست اون. يعني العيان لو هيبدا ياخد البريسنج بتاعه اللي الجهاز بيسنده ماشي. المود الثاني اللي هو الاي سي بس البريشر سبورت. في البريشر سبورت احنا بنظبط البريشر وبتبقى عيننا في الكيرفات على الفوليوم. خلاص. فالبريشر هنا متظبط على كام؟ على 15. واحنا قلنا البريشر من كام؟ من 12 ل 18. هبدا اظبطه. خلاص. يبقى ده البريشر سبورت اللي بيبقى موجود على المود اللي هو الاي سي بريشر سبورت. وبرده بظبط الانسبيراتوري تايم بالاي اي ريشيو برده من هنا. خلاص. الاي ريشيو بتبقى مكتوبه لي فوق، يبقى هو هنا كاتب لي انسبيراتوري تايم. في اجهزه ثانيه بيبقى اي ريشيو وتظبطها. هنا ظابط لي الانسبيراتوري تايم، فانا بظبط الانسبيراتوري تايم لغايه ما اوصل للاي ريشيو اللي انا عايزها ماشي. والبيب نفس الكلام، والاكسجين نفس الكلام. خلاص. الاس اي ام في اللي هو ايه فوليوم سبورت، والاس اي ام في البريشر سبورت ماشي. قلنا العيان بياخد نفسه والجهاز بيسنده. في البريشر سبورت انا بظبط بريشر، وفي الفوليوم بظبط فوليوم. في مشاكل في حد مش واصله بتتظبط ازاي؟ ايه؟ احنا بنستخدم البريشر اكتر. يعني اس اي ام في هستخدم بريشر بس عيني برضو على الفوليوم. ولو لقيت الفوليوم قليل اتاكد ان الدنيا مش مليكه. خلاص. يعني مفيش دي لو مفتوحه كده ماشي هلاقي مفيش انفليشن اصلا، مفيش هواء بيخرج. وزي ما قلنا ان احنا برضو ايه العيان الاوبستراكتيف ماشي، والعيان الريستريكتيف. العيان الاوبستراكتيف اللي هو بتاع البرونكيال ازمه هستخدم فيه فوليوم. العيان الريستريكتيف اللي انا خايف ان يحصل له بارو تروما ماشي، زي عيان الار دي اس مثلا، زي العيان بتاع الكوفيد هستخدم عليه بريشر. فالعيان اللي انا خايف على الرئه بتاعته انه يحصل له نيوموثوركس هستخدم البريشر. العيان اللي شايف فيه ريزيستنس في الاير واي هستخدم الفوليوم. برضو المود بتاع السباب ده طبعا المود اللي بنعمل عليه ويننج، وهتلاقي السباب عليه زي السباب اللي هو العادي. طبعا احنا بنعمل ايه؟ بنحدد البيب بتاعنا، ولو انا عايز اعمل بريشر سبورت هرفع برضو البريشر سبورت ماشي. البريشر سبورت اللي بيتظبط مع كل نفس. الدول ليفل اللي هو بتاع الباي باب يا جماعه ماشي. الباي باب طبعا بتظبطه زي السيتنج بتاع الباي باب اللي هو النون انفيزيف العادي. هتظبط الاكسجين، هتظبط الانسبيراتوري بريشر. يعني هنا متظبط 5-15، وده كويس قوي ان انا ابدا فيه مع العيان. ولو انا محتاج بريشر اعلى هبدا ارفع البريشر ماشي 6-16 او لغايه ما اوصل بقى. انما ما ينفعش طبعا ان انا لسه عيان حاطه واقوم جاي حاطه مثلا على 10-20 او كده. هبدا ب5-15 او حاجه اقل في الاول. ده اللي هو الدول ليفل. هو هنا اسمه دول ليفل مش باي باب. يعني الدول ليفل ده اللي هو الايه الباي باب.
خلاص يبقى دي ايه المود، واحنا هنبدا نظبطها ازاي. كله بنظبط فيه اف اي او 2، كله بنظبط فيه البيب. في المود بتاع الفوليوم بظبط فوليوم، في المود بتاع البريشر بظبط بريشر، وعيني على الفوليوم. تعالى شوفهم انا مش عارفهم بصراحه. ازاي سيمي سيتنج ماشي، مش هحط العيان وورقه فلات ماشي. الحاجه الثانيه هبدا اشرح للعيان انا هعمل فيه ايه. خلاص بعدين هقوم جاي ايه هشرح له الاول، مش هقوم جاي حاطط الماسك عليه على طول. هشرح له احنا هنعمل ايه. الجهاز ده هيبدا يزق النفس، الموضوع محتاج كوتشنج في الاول، لو كبسته لاي عيان هيلاقي نفسه مش مستحمل وهيقعد يشيل. خلاص هقول له في الاول احنا هنبدا طبعا على بريشر قليل. انا هظبط البارامتر بتاعتي، هبدا مثلا 5-15 ماشي. هبدا بضغط قليل ووصل الجهاز واكد ان كل حاجه شغاله، واشتكي على ستارت وجهازي هيبدا يديني. هشرح للعيان دلوقتي احنا هنحط الماسك ده، استحمل معايا واحده واحده. الجهاز هيبدا يديك، هيضغط الهواء وانت حاول تسلم له، ما تنفخش قصاد النفس. الجهاز هيديك النفس ما تنفخش قصاده، حاول تستسلم للنفس. لو المريض كوبراتيف وبدا يتعاون معايا هيستحمله، هيبقى كويس جدا ماشي. انما لو قمت يلا حط المريض على باي باب وهوب حط الباي باب عليه على طول، هيقوم جاي اول رد فعل له بنفس القوه اللي انا حطيت بها الماسك، هيقوم جاي شادد الماسك. خلاص بعد كده وانا بحط الماسك تدريجيا اتاكد ان الاكسجين واصل له، واحطه على بق العيان بايدي، واخلي العيان يبدا يمسكه هو الاول. يعني لو العيان كوبراتيف معايا وكونشس قوي وهيبدا يقدر ان هو يحط العيان الماسك على بقه، اخليه يحطه هو بايده، عشان هو واحده واحده هيبدا يتعود على ضغط الهواء ماشي. عامل بالظبط زي اللي نازل يغطس ومراكب انبوبه الاكسجين، على ما بيبدا ان هو يتنفس من بقه خلاص انا مش هتنفس من الجزء ده ماشي. فهي نفس الفكره، ان العيان هيبدا يتعود بالماسك ويحصل سنكرونايزيشن بينه وبين الماسك وبين الجهاز. خلاص العيان اتعود عليه ومرتاح على البريشر ده، هبدا اثبته بالتثبيتات بقى اللي احنا كلنا خلاص عرفناها ماشي. وابدا اعمل مونيتورنج للبيشنت. هعمل مونيتورنج لايه؟ هشوف الاكسجين بتاعه اخباره ايه ماشي، هشوف الريسبيراتور ريت بتاعه اخباره ايه، الورك اوف بريسنج بتاع العيان اخباره ايه، ولو العيان سي او بي دي بعمل مونيتورنج للسي او 2 بتاعه اخباره ايه، والكونشس ليفل. ما زي ما احنا قلنا برضو احنا بنختار العيان من العيانين اللي هو الكلاس ايه اللي هم لازم يعني هيستفادوا جدا، وقلنا اكترهم عيان السي او بي دي وعيان الكارديوجينيك بالمونر اديما. السي او بي دي هحطه على باي باب ولا سي باب؟ سي او بي دي، سي او 2 باي باب ماشي. والعيان الكارديوجينيك بالمونر اديما ده عنده هايبوكسيا، يبقى انا احطه على ايه؟ سباب. يبقى هايبوكسيا سباب، هايبركابنيا باي باب ماشي. وبعد كده طبعا هو انا بعمل سيلكشن للبيشنت، انا برضو بشوف العيان ده متوقع يقعد قد ايه. يعني عيان اي ار دي اس وهو متوقع ان هو يقعد معايا فتره طويله ماشي على نون انفيزيف، لا الافضل ان انا انقله على انفيزيف، لانه هيستحمل معايا يوم 2-3 وبعدين هيحصل له فتيج وبعد كده خلاص ماشي. نكمل بكره ان شاء الله.